كلمني يوم الأحد في الليل على الساعة 10، قال لي بدي أطلع. حكيت له كان عندي ناس، قلت له بس يروح من عندي الناس يا ابني بحكي معك. بعدين فقدت الاتصال فيه، ما عرفتش كيف طلع، ما فهمتش كيف طلع ولا إشي، ما فهمتش حاجة منه أصلا. بعد يومين فقدت الاتصال فيه، حاولت أرن عليه برضه فيش اتصال، فيش نت كان عنده. بعدين بعدها يمكن يوم السبت، لا يوم الثلاث، يمكن يوم الثلاث شفت خبر وفاة 3 شباب. فأنا حسيت إنه ابني يمكن هيكون محمول، لأنه قال لي بدي أطلع مع 2 شباب من غزة. فقلت أكيد هذا ابني، يعني مش عارف. صاروا يقولوا لي، صرت أسأل وأحكي وأقول الأخوات يسألوا، سأل أخوي قال لي ابنك لا محبوس في أزمير ومش عارفة إيه هيك. لنا اسبوع فاقدينه، مقطوع الاتصال بيننا وبينه. فبلغنا السفارة التركية والسفارة اليونانية، فقالوا لا ما فيش، قالوا ناس محبوسين في تركيا. اتعلقنا في الإحبال. امبارح اليوم اتصلت السفارة اليونانية في ابن حسن، قالوا له البقاء لله والخاطر واحد واخوك في ذمة الله. فقلنا طيب كيف يعني، ما يعني في صوروا اشي حاجة؟ قالوا ما انتم بعتوا الجوازات تبعته على تركيا، وتركيا بعثت لنا اياهم صور الجوازات، وطابقت الصورة على الجثة، وفي كمان واحد معاه من سميري. ف يعني قطعنا الشك باليقين، خلص انتقل الى رحمة الله. فاحنا بنناشد المحافظات ورئيس الدولة وكل المحافظات انهم يسهلوا لنا المأمورية انه نجيب ابننا ندفنه هان. فاحنا طلب شرعي وليس غير شرعي.